يهلك
بارك الله فيك، أقويك الله. إن الله يسمع من يشاء وما أنت بمسمع من في القبور. ما شاء الله ما شاء الله. ما شاء الله. اللهم زد فزد، اللهم زد فزد. ما شاء الله العظيم. إن الله يسمع من يشاء وما أنت بمسمع من في القبور.
سودي، بارك الله في سودي. من أمة إلا خلا فيها نذير وإن يكذبوك فقد كذب الذين من قبلهم جاءتهم رسلهم بالبينات وبالزبر وبالكتاب المنير ثم أخذت الذين كفروا فكيف كان نكير ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور يرجون النجاة لا تضر
Kilo lang dale. الله أكبر. والحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يحلون فيها من أساور من ذهب إن ربنا لغفور شكور. الذي أحبنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب.
الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى